ظافر دائما اتبسط لما اشوفك. انا ايضا اتبسط لما اشوفك، وخصوصا لما اكون موجود معاكم هنا في المهرجان الدوره الرابعه. ما شاء الله يعني كل سنه يعني اشياء جديده، كل سنه يعني ضيوف مميزين، افلام مميزه، فطبعا سعيد جدا بتواجدي مره اخرى هنا. ايش رايك باجواء جده اليوم؟ اجواء جده، الطقس حلو جدا، المكان حلو جدا، سعيد جدا انه المهرجان رجع للمدينه والمدينه القديمه اللي هي رائعه جدا. طبعا البحر قدامنا، فكل العوامل موجوده ان شاء الله يكون يعني سيشن، يعني الاديشن الرابعه حلوه جدا ان شاء الله. طبعا هل انت جيت جده قبل كده، رحت حيوان البلد ولا هذه اول مره؟ انا جيت لجده، جيت هذه المره الرابعه نجي للمهرجان، كل سنه موجود. وايضا قضيت 4 شهور في ابها، صورت فيلم هناك الى ابني. فيلم رائع. شكرا شكرا بطريقه رهيبه. الله يخليك، شكرا. شيء ثاني، انت عندك كمان افلام طالعه قريب، حكينا شوي عن اعمالك اللي طالعه. انا اخر عمل قمت بانتاج واخراج وكتابه فيلم جديد اسمه صوفيا، هو فيلم بريطاني تونسي تم تصويره ما بين بريطانيا وتونس، وما زلت كملت التصوير في بريطانيا من الاسبوع الماضي. فهذه التجربه الثالثه لي في الاخراج والكتابه والانتاج، ومتشوق جدا انه نشاركها مع الناس ان شاء الله قريبا. انت من الاشخاص اللي دائما تتكلم عن السينما واهميتها في مجال انه basically bridging cultures. حكيني اكثر عن كيف تظن هذا المهرجان بيساعد to bridge cultures هنا وعالميا. هو مهم جدا، مهم جدا. السينما مهمه جدا في انه نفهم مجتمعاتنا، انه نتبادل افكارنا بطريقه سينمائيه دراميه. البحر الأحمر مهم جدا لأنه إضافة مهمة للسينما العربية والسينما العالمية. لما نشوفوا الضيوف الموجودين، لما نشوفوا الأفلام المطروحة، لما نشوفوا سوق الأفلام، لما نشوفوا ورشات الكتابة والإنتاج اللي موجودين، واضح جدا أنه فما بريدج، يعني كما نقولوا قاعدة بناء ما بين الشرق الأوسط وما بين السينما العالمية، وهذا مهم جدا. وأنت من الأشخاص اللي دائما تقول لي، ما أنسى آخر مرة شفتك investing in movies. Yes, investing in movie, investing in culture, having a voice، لأنه لازم محتاجين يكونوا عندنا صوت في العالم. كما شفنا احنا نتابعه، هي في الاخبار، هي في السينما، في الدراما، لازم افلامنا تسافر، افلامنا تكون تحاكي العالم الكل، مش نحاكي مجتمعاتنا فقط. وهذا اظن من خلال مهرجانات كما مهرجان البحر الاحمر والناس المتواجده فيه، هذا ممكن يصير. دائما سعيدين بوجودك معنا، نورتنا اليوم في جدة. This is my city by the way، هذه مدينتي، فالوضع غير اليوم. أنا مرة سعيدة إنه الإيفنت هنا. أنت اليوم مسيطرة. إيه سعيدة، وبعدين هنا جدة البلد، لازم تيجي تاخذ كذا لفة. لازم، لأن جيت وعندي ذكريات حلوة في المدينة القديمة اللي هي خلابة جدا. فتحية لأهل جدة، تحية لأهل السعودية، وإن شاء الله ديما موفقين. نورتنا.